الحياة ما بترجع لورا، والتحديات ما بتستنى حدا. ورغم كل الظروف لازم نعطي حالنا دائما فرصة ونعمل شي مختلف. لازم نغير لبسنا هون. نحن هلا نعتبر بأعلى كهوف جليدية بالعالم. الحكمة مو بالوقوع والخسارة، الحكمة بعد كل خسارة نقدر نوقف مرة تانية. هذا يعتبر من أخطر الجسور بالعالم. نحن بنخسر بس لما منوقف عن المحاولة. إيش بيلاتوس ده؟ Ja, ganz hinten ist Pilatus, dieser. مليان عرب هون. السلام عليكم. هاي غرفة اوتيل. اللي بيشترك بالقناة هدي بقرة مثل هاي. صباح الخير، هاي المرة الثانية على التوالي رح نطلع لفوق الجبل هلا، ورح تبدأ رحلتنا بالفعل. تقريبا هدول من أعلى قمم جبال بالعالم، هي قمم تدلس. رح نطلع أول شيء بالتل فريك هذا اللي فوق، بعدين نطلع لهنيك، ومن هنيك نطلع لمكان ثاني. طبعا المكان اللي احنا متواجدين فيه هلا اوريدي هو جبل كثير عالي، بس ولكن هون شوي مسطح على الارض. اشترينا تيكت امبارح واليوم رح نطلع. يلا هدول كلنا عم يستنوا مشان يطلعوا لفوق. منيح امبارح حجزنا التيكت. عملنا سكينا لنا التيكت هون. الو من شوي كنا تحت وكانت الدنيا شوب، وهلا صارت الدنيا برد بوز. رح نبدل ثيابنا، وبعد ما غيرنا مرتين رح نغير مره ثالثه، نطلع بتل فريق ثالث ونطلع لفوق. لازم نغير لبسنا هون لانه فوق كثير برد. هيا لنا سعدي. جهزنا نفسنا بدنا ننطلق. سالت السكيورتي هون، قلت له شو فينا نعمل بالتيكت هاد؟ 96 يورو. قال لي فيك تعمل كل شيء. اعتقد هذا اخر مكان. ضلينا اكثر من نص ساعه تقريبا نطلع، ولسه عم نطلع هلا للطابق الخامس. اخيرا وصلنا. شفتوا لوين وصلنا يا شباب؟ ارتفاع هلا تقريبا 3000 متر عن الارض. لسه بدنا نروح بين الثلج هنيك، بس نسيت البوت بالسياره. بعد ما نسينا الجزمه بالسياره رحنا اجرنا هاي، بتاجر هاي ب 10 يورو. مليان عرب هون. السلام عليكم. مالاطيا الامارات. جو حلو ها؟ حلو كثير. هاي السلام عليكم. كمان كلهم اماراتيين وسعوديين كثير بيجينا هون. ها وين ما تروح. احنا تحت هنيك رح نطلع هلا على هذا الجسر ونوقف هون. رح نمشي هلا على هذا الجسر. هي اول مره انا بحياتي بمشي على هيك جسر. الناس خايفه. مخيف يعني. مو هذا الجسر اسمه، الله نسيت شو اسم الجسر هذا. برد صار لازم نلبس جاكيت. لكن الناس كلها مبتسمة من الخوف. هذا يعتبر من أخطر الجسور بالعالم. صح هو قصير بس ولكن ارتفاعه 3000 متر عن الأرض. محل ما نحن هلا رايحين نفق هيك، هو طبعا فوق الجبل بس داخل نفق بيوت من الجليد. نفوت هلا على بيوت الجليدية، بس عم بيقولوا برد كثير. نحن هلا نعتبر بأعلى كهوف جليدية بالعالم على ارتفاع 3500 متر. برد بوز. هذا المسكين حاطينه هون ليعذبوه. شوفوا
Ist Pilatus da? Ja, ganz hinten ist Pilatus diese. Das ist Steinserhorn. Das ist auch eine Bahn, aber mit kann man oben stehen, Cabrio-Bahn. Ah, Ja, ja. ist cool, ohne Decke. Ohne Deckel, ja. Oh. Ja. Hier Von Engelberg raus bis Stanz. Stanz. Dann ist Steinserhornbahn. هاي غرفة اوتيل بس محجوزة لشخص. بتوقع تكون غالية كتير. باش تنام هون وهي الطلة. هذا ثلج الصيف. Today, why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over yourself. اللي بيشترك بالقناة هدي بقرة مثل هاي. إذا بخلال ده 7 دقايق ما لحقنا التلفريك رح ننزل الجبل كلياته مشي، لأن الساعة 5 بيخلص وهلا الساعة 5 إلا 7 دقايق. هون تنتهي رحلتنا لليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم الرحله، ان شاء الله يكون عجبكم الفلوج الجاي حيكون تحفه، كمان رح نروح على مناطق احلى من هاي بكتير، رح نروح مع بعض ونكتشف ونشوف شو في احلى من هون. رح نروح على احلى وادي بالعالم، ارتفاع المكان اللي نحن فيه قلنا لكم 3100 متر، رح نروح على ارتفاعات اعلى. لا تنسوا تعطونا لايك، تشتركوا بالقناه وتشاركوا الفيديو مع اصدقائكم. اذا حبيتوا المحتوى اللي انا بقدمه يا ريت شاركوا الفيديو مع اصدقائكم مشان اقدر اروح على مناطق اكثر ونقدم محتوى اكثر ونحكي عن مواضيع اكثر. شفتوا انه لازم نقدم محتوى اكثر ونشوف اكثر، ويعطيكم العافيه. وبتشكر كل شخص لهلا دعمني وعم يدعمني وعم شارك الفيديوهات، وشكرا لكم تعليقاتكم الحلوه. طبعا نحن هلا بالبدايات بدنا مستوى اكثر، بدنا نشتغل على حالنا اكثر، ولكن مع بعض حنوصل، رح نكتشف مناطق كثير حلوه. سلام. You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh, I'm on it, I want it, but why do you seem to call in your eyes? I can't tell if you're here or you're out there. Do you wanna be out there? You don't need to be Prince Charming to me. I just need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need a killer dragon for